احكي كليتهم براكم ابو نوال. هلا يا اطفالي، هاكم هذه النفاخ، فرحوا بهذه السنة. هاي النفاخ. شكرا بابا نويل. تدرون ايش قد افرح من اشوفكم انتم فرحانين؟ افرح من كل قلبي. هاكم احبائي، هاكم يا احبائي. شكرا بابا. عمري انتم، احبكم واموت عليكم. لك شوف هذا كل سنة يلم الزعاطيط ويوزع لهم هدايات. اي والله، مني تعرف ليش هالقد يحب الزعاطيط؟ يمكن هذا يريد يخطف الجهال. خلونا نروح نسأله ونشوف، ما يصير نحكم عليه. تردون بعد شي اطفالي الحلوين؟ اي، الريشي بعد. تفضل حبيبي، شو تريد واني خادم. انت ليش كل سنة تلم الجهال وتوزع لهم هدايا؟ انا اعرف شنو سالفته. اني ليش قاعد تبكي؟ فهمنا شنو سرك، نريد نعرف. اني كان عندي ثلاث جهال مثل الورود. اي، وين ملعب؟ شو ما هم وياك؟ راحوا بعيد وما يرجعون بعد، وامهم هم راحت وياهم. ليش، وين راحوا؟ سافروا؟ اي، راحوا المكان وبعد ما راح يرجعون. عمو، يعني وين راحوا؟ اريد نعرف. ماتوا بحادث، انقلبت السيارة بيهم وخلوني وحدي. هسه عرفت السبب؟ عمو، احنا اسفين والله، بس فكرنا بغير شيء. انا احب الجهال، ومن اشوفهم يضحكون احسهم مثل اولادي. عمو، لا تبكي، احنا اولادك.